اليوم راح نسيو الدجاج المستورد ولا تاع l'importation. كي نحيت هذيك الدجاجة من ال sachet حسيتها بزاف شابه، الدجاج بزاف نقي الله يبارك. عاودت غسلته بالملح والخل. بعد ما غسلته حبيت نسيه في الدجاج المحمر. وجدت une marinade spéciale للدجاج المحمر، دوك نحط لكم الوصفة اسفل هاد la vidéo. كي كملت دهنت هذيك الدجاجة très bien، دهنتها bien وقعدت لي شوية marinade، زدت كملتها مع البصل اللي كنت قطعته طويل. جبت moule تاع ال four، حطيت البصل والدجاجه من الفوق وشوية مارغرين وحطيتها 2 سوايع فريجيدار، تقدروا تحطوها اكثر. من بعد عاودت خرجتهم، غطيتهم papier cuisson، papier aluminium، درتهم ساعة ونص في ال four. كنت à chaque fois كنت نمرق بهذيك la sauce فوق الدجاجة باش تخرج لنا طريه. حبيت نقول لكم حاجة دوكا، الحاجة la plus importante، est-ce que بنين ولا لا لا؟ نقول لكم حاجه، راكم تراطيو، grave grave بنينه.